العروة الوثقى. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا قام إلى الصلاة قال: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين، إلى قوله صلى الله عليه وسلم: لبيك وسعديك، والخير كله في يديك، والشر ليس إليك، أنا بك وإليك. في الحديث الشريف دليل أثري ودليل نظري على أن الشر ليس إلى الله تعالى. الدليل الأثري وهو قوله صلى الله عليه وسلم: والشر ليس إليك. الدليل النظري أن ذلك ينافي كمال الرحمة والحكمة، فتبين أنه تعالى ليس في قضائه الذي هو فعله شر مطلقا، بل هو شر في محله من وجه خير من وجه، أو شر في محله خير من محل آخر.